أفضل طريقة مبسطة باختصار للوقاية ولتعقيم الأسطح شنو ممكن تكون؟ غسل يدك ثم غسل يدك ثم غسل يدك قبل ما تعقم الأسطح. بس افتكر إنه الآن الماء هو بإذن الله الحامي بعد إرادة الله لأي شيء. يا أخي لما يدوني سيناريو يقولوا السطح أنا لمسته، يقولوا والله أنت ما أنت عارف، يمكن التليفون لمسته، يمكن كنت خارج في البقالة ولمست الباب، يمكن واحد شخص مصاب وعطس وجاء في الكيس. أنا دائما أبسط لهم بكل بساطة، الفيروس لازم يجي على يدك على أصبعك، وما ينفع انك انت تقول والله كذا حطيت اصبعي هنا وقام انتقل لي الفيروس من اصبعي اصلا اللي كان فيه، نسيت. ناس يقولوا لي انا انسى اغسل يدي، اقوم احط اصبعي كذا، احط اصبعي كذا، احط يدي كذا. طيب هذه كلها ما تنقل، لازم انك تحط اصبعك جوا فمك، انت تحتاج تحط اصبعك داخل انفك. وما هو معقول انك تقول لي انك انت كنت في غيبوبه، دخلت اصبعك دخلت يدك كلها جوا فمك وانت ما كنت. وقت ما تيجي تدخلها غسل يدك. طيب. وقت ما تيجي تحط اصبعك في انفك حط منديل، اعطس في منديل. لما تحط يدك في عينك، لا احد يقول لي يقول انا احط يدي على جفني، يدك على جفنك ما تنقل، لازم انت تفضل تحك عينك. قبل ما تحك عينك غسل يدك، ما راح يصير فيك ان شاء الله اي حاجه.